اذكر الأحاديث المختلفة في النهي عن كراء الأرض بالثلث والربع واختلاف ألفاظ الناقلين الخبر إلى أن قال حديث 3878. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله. وبإسنادكم إلى الإمام النسائى رحمه الله تعالى قال: وبه إليه قال: أخبرني محمد بن إسماعيل بن إبراهيم عن يونس قال: حدثنا حماد عن مطر عن عطاء عن جابر رضي الله عنه رفعه نهى عن كراء الأرض. قال رفعه عن جابر رفعه قال عن جابر رفعه قال: نهى عن كراء الأرض وافقه عبد الملك بن عبد العزيز بن جريج على النهي عن كراء الأرض. وبه إليه قال: أخبرنا قتيبة قال: حدثنا المفضل عن ابن جريج عن عطاء وأبي الزبير عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن المخابرة والمزابنة والمحاقلة وبيع الثمر حتى يطعم إلا العرايا. تابعه يونس بن عبيد. وبه إليه قال: أخبرني زياد بن أيوب قال: حدثنا عباد بن العوام قال: حدثنا سفيان بن حسين قال: حدثنا يونس بن عبيد عن عطاء عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن المحاقلة والمزابنة والمخابرة وعن الثنيا إلا أن تعلم. وفي رواية همام بن يحيى كالدليل على أن عطاء لم يسمع من جابر حديثه عن النبي صلى الله عليه وسلم: من كان له أرضا فليزرعها. وبه إليه قال: أخبرني أحمد بن يحيى قال: حدثنا أبو نعيم قال: حدثنا همام بن يحيى قال: سأل عطاء سليمان بن موسى قال: حدث جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كانت له أرضا فليزرعها أو ليزرعها أخاه ولا يكريها أخاه. وقد روى النهي عن المحاقلة يزيد بن نعيم عن جابر بن عبد الله. وبه إليه قال: أخبرنا محمد بن إدريس قال: حدثنا أبو توبة قال: حدثنا معاوية بن سلام عن يحيى بن أبي كثير عن يزيد بن نعيم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الحقر وهي المزابنة. خالفه هشام ورواه عن يحيى عن أبي سلمة عن جابر. وبه إليه قال: أخبرنا الثقة قال: حدثنا حماد بن مسعدة عن هشام بن أبي عبد الله عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابنة والمخاضرة وقال: المخاضرة بيع الثمر قبل أن يزهو والمخابرة بيع الكرم بكذا وكذا صاع. خالفه عمرو بن أبي سلمة فقال عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه. وبه إليه قال: أخبرنا عمرو بن علي قال: حدثنا عبد الرحمن قال: حدثنا سفيان عن سعيد بن إبراهيم عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المحاقلة والمزابنة. خالفهما محمد بن عمرو فقال عن أبي سلمة عن أبي سعيد. وبه إليه قال: أخبرنا محمد بن عبد الله بن المبارك قال: حدثنا يحيى وهو ابن آدم قال: حدثنا عبد الرحيم عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المحاقلة والمزابنة. خالفهم الأسود بن العلاء فقال عن أبي سلمة عن رافع بن خديج. وبه إليه قال: أخبرنا زكريا بن يحيى قال: حدثنا محمد بن يزيد بن إبراهيم قال: حدثنا عبد الله بن حمران قال: عبد الله قال: حدثنا عبد الله بن حمران قال: حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن الأسود بن العلاء عن أبي سلمة عن رافع بن خديج أن رسول رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المحاقلة المزابنة. رواه القاسم بن محمد عن رافع بن خديج. وبه إليه قال: أخبرنا عمرو بن علي قال: حدثنا أبو عاصم قال: حدثنا عثمان بن مرة قال: سألت القاسم عن المزارعة فحدث عن رافع بن خديج رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المحاقلة والمزابنة. قال أبو عبد الرحمن مرة أخرى. وبه إليه قال: أخبرنا عمرو بن علي قال أبو عاصم عن عثمان بن مرة قال: سألت القاسم عن كراء الأرض قال رافع بن خديج رضي الله عنهما إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن كراء الأرض واختلف على سعيد بن المسيب فيه.
وبه إليه قال أخبرنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن أبي جعفر الخطمي واسمه عمير بن يزيد قال أرسلني عمي وغلاما له إلى سعيد بن المسيب أسأله عن المزارعة، فقال كان ابن عمر رضي الله عنهما لا يرى بها بأسا حتى بلغه عن رافع بن خديج حديث، فلقيه فقال رافع أتى النبي صلى الله عليه وسلم بني حارثة فرأى زرعا، فقال ما أحسن زرع ظهير، فقالوا ليس لظهير، فقال أليس أرض ظهير؟ قالوا بلى ولكنه أزرعها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خذوا زرعكم وردوا إليه نفقته، قال فأخذنا زرعنا ورددنا إليه نفقته. ورواه طارق بن عبد الرحمن عن سعيد واختلف عليه فيه. وبه إليه قال أخبرنا قتيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن طارق عن سعيد بن المسيب عن رافع بن خديج رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المحاقلة والمزابنة، وقال إنما يزرع 3 رجل له أرض فهو يزرعها، أو رجل منح أرضا فهو يزرع ما منح، أو رجل استكرى أرضا بذهب أو فضة، ميزه إسرائيل عن طارق فأرسل الكلام الأول وجعل الأخير من قول سعيد. وبه إليه قال خذوا زرعكم. هذا الحديث يقتضي أن الزرع بالعقد الفاسد ملحق بالزرع في أرض الغير بغير إذنه، والله تعالى أعلم. ثم قيل إن حديث رافع بن خديج مضطرب متنا وسندا، فيجب تركه والرجوع إلى حديث خيبر، وقد جاء أنه عامل أهل خيبر بشطر ما يخرج منها من تمر أو زرع، وهو يدل على جواز المزارعة. وبه قال أحمد والصاحبان يعني من الأحناف أو الحنفية من علمائنا الحنفية، وكثير من العلماء أخذوا بالمنع مطلقا أو فيما إذا لم يكن المزارع تبعا للمساقاة كمالك، والله تعالى أعلم. نعم. وبه إليه قال أخبرنا أحمد بن سليمان قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال أنبأنا إسرائيل عن طارق عن سعيد قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المحاقلة، قال سعيد فذكره نحوه، رواه سفيان الثوري عن طارق. وبه إليه قال أخبرنا محمد بن علي وهو بن ميمون قال حدثنا محمد قال حدثنا سفيان عن طارق قال سمعت سعيد بن المسيب يقول لا يصلح الزرع غير ثلاث أرض يملك رقبتها أو منحة أو أرض بيضاء يستأجرها بذهب أو فضة. وروى الزهري الكلام الأول عن سعيد فأرسله. وبه إليه قال الحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع عن ابن القاسم قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المحاقلة والمزابنة. ورواه محمد بن عبد الرحمن بن لبيبة عن سعيد بن المسيب فقال عن سعيد بن أبي وقاص رضي الله عنه فقال عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه. وبه إليه قال أخبرنا عبيد الله بن سعد بن إبراهيم قال حدثنا عمي قال حدثنا أبي عن محمد بن عكرمة عن محمد بن عبد الرحمن بن أبي لبيب محمد بن عبد الرحمن بن لبيبة عن سعيد بن المسيب عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال كان أصحاب المزارع يكرون في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم مزارعهم بما يكون على الساقي من الزرع، فجاءوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاختصموا في بعض ذلك، فنهاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يكروا بذلك، وقال أكروا بالذهب والفضة. وقد روى هذا الحديث سليمان عن رافع فقال عن رجل من عمومته، لأن الكراء على الزرع مبني على إيش؟ على الغرر. فأنا لو يعني عندي أرض وأعطيتها لشخص قلت له أخذ شيئا معينا أو بالنصف أو كذا، ربما الزرع يفسد أو يحترق أو شيء فيحصل له يعني غرر. لكن أكرو على الذهب والفضة، أنا أجرتك هذه الأرض خلاص تزرعها تضع فيها ما شئت، إيجارها في السنة ب1000 جنيه ب2000 جنيه وهكذا، يكون شيء واضح. نعم. وبه إليه قال أخبرني زياد بن أيوب قال حدثنا ابن علية قال أنبأنا أيوب عن يعلى بن حكيم عن سليمان بن يسار عن رافع بن خديج رضي الله عنه قال كنا نحاقل بالأرض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فنكريها بالثلث والربع والطعام المسمى، فجاءت ذات يوم رجل من عمومتي فقال نهاني رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عمرو كان لنا نافعا وطواعية الله ورسوله أنفع لنا،
نهانا عن نحاقل بالأرض ونكريها بالثلث والربع والطعام المسمى، وأمر رب الأرض أن يزرعها أو يزرعها وكره كراءها، وما سوى ذلك أيوب لم يسمعه من يعلى. وبه إليه قال أخبرني زكريا بن يحيى قال حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا حماد عن أيوب قال كتب إلي يعلى بن حكيم أني سمعت سليمان بن يسار يحدث عن رافع بن خديج رضي الله عنه قال كنا نحاقل الأرض نكريها بالثلث والربع والطعام المسمى. رواه سعيد عن يعلى بن حكيم. وبه إليه قال أخبرنا إسماعيل بن مسعود قال حدثنا خالد بن الحارث عن سعيد عن يعلى بن حكيم عن سليمان بن يسار أن رافع بن خديج رضي الله عنه قال كنا نحاقل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فزعم أن بعض أمومته أتاه فقال نهاني رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أمر كان لنا نافعا وطواعية الله ورسوله أنفع لنا. قلنا وما ذاك؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت له أرض فليزرعها أو ليزرعها أخاه ولا يكاريها بثلث أو ولا ربع ولا طعام مسمى. رواه حنظلة بن قيس عن رافع فاختلف على ربيعة في روايته. وبه إليه قال أخبرنا محمد بن عبد الله بن المبارك قال حدثنا حجين بن المثنى قال حدثنا الليث عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن حنظلة بن قيس عن رافع بن خديج رضي الله عنه قال حدثني عمي أنهم كانوا يكرون الأرض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم بما ينبت على الأربعاء وشيء من الزرع يستثني صاحب الأرض، فنهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك. فقلت لرافع فكيف كراؤها بالدينار والدرهم؟ فقال رافع ليس بها بأس بالدينار والدرهم، خالفه الأوزاعي. وبه إليه قال أخبرني مغيرة بن عبد الرحمن قال حدثنا عيسى وهو بن يونس قال حدثنا الأوزاعي عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن حنظلة بن قيس الأنصاري قال سألت رافع بن خديج عن قراء الأرض بالدينار والورق فقال لا بأس بذلك. والورق نعم بكسر الراء، والورق يقصدون به الفضة. نعم. قال سألت رافع بن خديج رضي الله عنه عن قراء الأرض بالدينار والورق فقال لا بأس بذلك، إنما كان الناس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤاجرون على الماديانات وأقبال الجداول فيسلم هذا ويهلك هذا ويسلم هذا ويهلك هذا، فلم يكن للناس كراء إلا هذا، فلذلك زجر عنه. فأما شيء معلوم مضمون فلا بأس به. وافقه مالك بن أنس على إسناده وخالفه في لفظه. والله أعلم، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وآله، والحمد لله رب العالمين.